الو هلا نوس، شلونك؟ والله تمام الحمد لله. شفت الخبر ولا لسه؟ معلم بسين اسماعيل انخطبت، ما بعرف شلون انخطبت، بالفجأة بالزور، ما بعرف شو في. والله انت انوس ايش رايك؟ يعني ما بعرف، يعني يجوز يجي عليك صدمة. لا يا انوسة والله ما عم اكذب عليك، اخذها كان اسمه هذا محمود، عرفت شلون؟ انا ايش ردك؟ ما بعرف يعني، انت لا تزعل ابو شريك، يعني هذا اسمه نصيب كل يوم. احلى ابو شريك، باي. انا فيديو يا زلمة. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. جيتكم في فيديو جديد، معكم محمد. okay اصدقائي، كيفكم؟ كيف الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بخير. okay مثل ما شفتوا بداية الفيديو من عنوان الفيديو هذا، ما بعرف شلون بده يكون، يعني ما بعرف، فيه صدمة، انا كمان مصدوم، انتم كمان مصدومين، ما بعرف ايش فيه. مثل ما شفتوا بسانة محمود خطبه، ما بعرف خطبه ولا ايش فيه معلم، ايش القصة؟ انا كنت منتظر الفيديو، ما بعرف، قالت انه بدنا ننزل فيديو، انا كنت منتظره وقلت ما بدي اشاهد الفيديو الا معكم، بنقيم وبنشوف ايش في ما في. فاول ما بدأ الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ما بعرف عن جد، خلينا نفوت في الفيديو. يا عم جيتك لحد بيتك. بلشنا اليوم، أنا ما عم أعرف أحكي شيء. okay ركز. طبعا يا بس شنو ما تحسي تحكي شيء، عم ما بعرف يعني ايش في، هذا الشيء مفاجأة صار، ما لنا خبر ولا المتابعين له خبر ولا ايش في معلم. المهم خلينا نكمل. معي وحسوا بمشاعري اللي أنا عم بحسها اليوم. هي هو كيف أفهمكم؟ أول مرة بحكي هيك، استنوا 1 2 3. okay اليوم ايش محمود، ايش بك محمود حبيبي، شو عم تبكي؟ ايش في معلم؟ والله ما بعرف يعني عن جد والله، بس ما بدي استوعب، شلون بدي استوعب يعني ايش هالمفاجأة، ايش هالصدمة اللي اجت، ما بعرف. خلينا نكمل. طلبتي هيك بيقولوا صح؟ اليوم طلبتي وجايين اهل العريس ويطلبوا ايدي، صح مو هيك بتحكوا؟ بدي اقدم القهوة ومن هالحركات. هذا ال outfit تبعي. okay قولوا لي اذا بيعجبكم او لا، انا كثير حبيته بصراحة وحسيته كثير ناعم وحلو لهالمناسبة. so هلا جهزنا كل شيء برا، الزينة، حلويات، العطور، كل هالاشياء ليك برا، وبس نحن هلا عم نستنى الناس اللي رح تجي. انا كثير متوترة، اول مرة بحس بهيك توتر. والله بس انا طبعا راح تحس بهيك توتر، عم اني ما بعرف يعني محمود شلون وهي ما بعرف. خلينا نكمل. ارجف. ايش فيها؟ شو انخفض الصوت؟ ما بعرف وين الصوت. العريس المنتظر، خذوا بقى معلم، يعني بخبخة موديل عطورة صاير عم يصور، ما بعرف ايش في معلم، ايش هالخطبة، منا خبر، ما في لا ما. المهم خلينا نقدم شوي، بس خلينا نقدم لشوي. العطر وكل شي معلم، كل شي ظابط، وبسونة وكل شي معلم. وين محمود؟ بس عم منتظر محمود. وين راح محمود؟ ايش في معلم؟ اجا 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 العريس، بس ما في صوت، ما بعرف ليش، ايش في؟ okay ايش في؟ اذا بتحسوا محمود هيك عم يمشي، ما بعرف ايش في عن جد ما بعرف، حاسه ما. المهم خلينا نكمل، عن جد ما بعرف ايش بدي احكي. الاخ طبعا. وين الصوت؟ صوت ما في، ايش في؟ okay يلا السلام سلام، عم نسلم على هلا صار وقت الخطبة، هلا صار وقت الخواتم وما خواتم وتلبيس والف شغلة. المهم خلينا نكمل. مظبط وضعك والله والله. اختك بعيونها. هدول اسمهم دموع الفرح. مبروك ماما. okay يمو لمحمود ما بعرف ايش في معلم، بس باخرة الفيديو بدي افرجيكم فيديو على محمود شلون كان عم يحكي بعد قبل 4 سنين، بس خلينا نكمل. لا مبسوط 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 انك مبسوط. ان شاء الله بتهنى يا رب ان شاء الله. معلم حتى بالخطبة ما خلصنا من غنية بسونة، يعني حتى بالخطبة أنا راسي يا عمرو إيش في؟ خلينا نكمل. ما شاء الله وحدة وما شاء الله ثنتين يا خبزة الزرقاء ترجع ميزان العين. يلا حسب اكلك بدك تكمل. ما حسيت بالملح بعد؟ لا ما في شيء. لا لا كنت بعيد. اشربوا عزم. لا طيبة والله. لا ما بعرف حاسس جماعة دبي كلها عم تخطب معلم، هذا اللي ياخذ من هون، هذا اللي ياخذ من ال social media، هذا بس أنوسة يعني ما بعرف. شوفوا بسونة ماخذ الوضع بجدية، صار بإيده خاتم. شوفوا يعني ايه انا خطبت يعني ابراهيم محمود، محمود قصدي محمود، بس ما بعرف حاسك يا بسونة اكبر منه ب5 سنين، ب6 سنين، ب10 سنين معلم ايش في ما بعرف. خلينا نكمل. طالما بالرومانسية بدي أقدم الفيديو شوي، بدنا نشوف آخرة الفيديو شلون بده يكون، يعني ما بعرف يعني ايش بده يحكوا ايش بده يكون. أنا ما شفت الفيديو بدي أشوفه معكم يعني، وبعدين بدي أفرجيكم لفيديو محمود من شي 4 سنين، شوفوا شو كان عم يحكي. المهم خلينا نكمل. هيك بتكون خلصت حفلتنا لليوم، إن شاء الله عجبتكم، كانت كثير حلوة. وهلا صار لازم تتعرفوا على ختيري، هيك بيقولوا. محمود شو حاسس؟ شعور كثير حلو جد، أنا كثير مبسوط. شكرا. أنا بخجل من هيك حركات. هلا أنا بحسهم ما لبعضهم عن جد، يعني ما بيلبقوا أبدا، بس يلا الله يقدم اللي فيه الخير معلم ما لنا فيها. اليوم الحفلة وإن شاء الله تكونوا انبسطتوا فيها. عقبال الجميع. وعقبال الجميع، واستنوا الاشياء الجاي. انا ما عم اعرف احكي، فاحكي انت محمود عني لانه انا ما عم اعرف احكي. ان شاء الله رح تشوفونا كثير سوا. وشو كمان؟ انا ما بعرف باليوتيوب. خلينا نشوف الفيديو. مين بتختار، بيسان اسماعيل ولا ياسمين تيكت ولا ما تتزوج المشاهير؟ ما بعرف يا جماعة، السؤال شوي محرج شوي غريب، ما بعرف. ما بعرف شو بدي احكي الصراحة. لا ما بختار ولا وحدة، مش عشان اني يعني مش حلوات وهيك، بس لاني يعني انا صغير وهني اكبر مني وهيك، فما الله شفتوا الحكي كمان مو من عندي، هو كان معمول انا صغير ما بصير يعني ايش في معلم، ما بعرف. بس هذا كله اسمه ونصيب، اذا جد او الله يبارك لهم، اذا مزح يعني ما بعرف ايش اقول، يعني اذا مزح او مقلب او مشان مشاهدات ولا ايش في. خليني اكمل. بختار. بس لو الشغلة كيف لكم يعني كنت من قدهم او اكبر وشغلة ضرورية، بختار بختار يعني ها، بس ما هي يعني انا مستحيل اختار وحده منهم، يعني هن اثنيناتهم حلوات وكل شيء، بس يعني اذا الشغلة عن جد ضرورية وهيك بختار. ليه بقى خيو اختار؟ يا جماعة بختار عن جد بيسان اسماعيل، وهي ليك بيسان بتجنن وياسمين بتجنن واثنيناتهم. هلا انتم شفتوا محمود ايش حكى بالفيديو، هن اكبر مني وما بصير ما بعرف، بس يعني كله اسمه ونصيب، يعني اجت الاسم اذا هذا الشيء صح خطبوا، الله يبارك لهم عن جد، الله يبارك لهم. المهم فهنا وصلنا نهاية الفيديو، واذا عجبكم هذا الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وهذا حسابي على الانستغرام الكل يضيفني او تلاقوا فوتشي، ما بعرف انا مصدوم من الشيء صار، صار صدمة على الكل، ما بعرف. المهم فالسلام عليكم.